check it. كل عام حس كل عام والناس تحبك، وكل عام وانت انسان جميل، وكل عام وانت انسان طيب، وكل عام وانت انسان نشوفك ونتابعك ونحبك ونسولف معاك، وكل عام والله يرزقك السعاده. قول امين. امين والله. كل سنه ان شاء الله اشوفك انت وياي، يلي تعرفت عليك عن طريق الصدفه، واللي هي كانت احلى صدفه، لان انت اخ ونعمل اخ ونعمل صديق، الله يطول عمرك، انسان مهذب، انسان خلوق. والله يا بخته اللي يشوفك وتصير صديقه يا بعد قلبي. والله يحسس. شكرا والله. بس انت شلون يعني موقتها مع يوم الحب؟ يعني شلون يعني؟ يعني ترى هو بالجنسيه. لا يعني مو يلا حي شباب. اذا عمار فتح قولوا لي. ها هو كتب لي في السناب بيفتح، بس ما ادري يمكن يتاخر شوي. حس سالفه حس. ها 28 صار عمره 28. والله حس حوسي بدا يكبر يا جماعه، لا تحطمونه. ها بقول له حس العمر مجرد رقم، وما عليك من كلام الناس. شوف والله بالجنسية. شوف ايش مكتوب. 14/2 والله 96. انت اللي قالت عنها دمت لما قالت كتكوت. يا ولد ما شاء الله عليك صغير والله. حس العمر مجرد رقم. ايه خير، هذا شبعنا منه الكلام، هذا شبعنا منه. العمر مجرد رقم. ايه شبعنا منه. واحد واصل لي عمره 70 سنه ويقول لك العمر مجرد رقم. شبعانين من هالسوالف هذه احنا. العمر مجرد رقم عالي. ايه صح، ما شاء الله ما شاء الله. حس بالله كم تعطيني عمري؟ نو كومنت والله. وقف كل الكلام وكل المشاعر وقفت. نو كومنت. شنو هالتعبير يا اخي؟ انت في داخلك شاعر، بس اطلقه للناس، خله يروح للناس. احس بصدرك شاعر عظيم والله. يا ربع الكوفي وين راح؟ اخونا نايف، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ضيعت الكوفي. طيب ايوه صوت ما فيه. اشوفك صوتك بعيد. اشوفك. ايه اشوفك واشتهي الملقى، يل بدونك كل شيء ما القى. الله. اشوفك واشتهي الملقى، يل بدونك كل شيء ما القى، يل صدفه لقيتك وكانت احلى صدفه. احبك كلمه قليله ما تنقال، انت اقلى بشر على البال. الله يا سلام يا حس يا سلام، ايش الحركات الحلوه هذه؟ اقول لك كارثه. انا بداخلي شاعر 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 مو طبيعي، بس يعني حس ها ممكن تقول لي شنو شعورك لما كبرت سنه؟ والله ناصر شعور جدا جميل. طبعا انا ما كنت اتوقع انه احس بهذا الشعور، بس لما كبرت اني بصراحه يعني شعور حلو. اتمنى العالم كله يعني تشعر بهذا الشعور لما يكبر سنه. شعور جدا جميل، تحس بالسعاده، تحس بالفرح، اكو طمأنينه، يعني تحس بنفسك مو انت. لما تكبر سنه تحس بنفسك مو انت ولا عبالك انت. شعور حيل حلو، حيل حلو اول ما تكبر سنه. انت متزوج ولا كبران سنه؟ لا يعني من تكبر سنه تحس بنفسك يعني جديد. ايش دخل؟ اتمنى الكل يجرب الشعور هذا، ان شاء الله كلهم راح يجربون الشعور هذا. حسس جيك. لا يعني هو شعور حلو من يصادف اليوم انت تريد تكبر سنه
بيجي يسمو لك يعني ما شيء يوم عيد ميلادك ولا انت بخير الشعور حلو ماستر وود تصور حس حس بما انه اليوم دخلت عمر جديد في حد فاز عليك لا انت اول واحد ما لعبت جوله لا ما حد فاز علي لحد هاي اللحظه يلا افتتاحيه وانت اول جوله معي يلا اقول لك انت ما تطلبني بس حصانه واحده ايه بس يكتبون عندي في الكومنتات مستحيل صار عمره 28 يا الربع الرجال طلع البطاقه خلاص يعني شنو قصدهم اصغر لو اكبر يا كومنتات اعقلوا عينه من الله خير اعقلوا يعني اكبر لو اصغر يقولون اصغر ما شاء الله ممكن 18 والله شنو اسم اصغر ايه يقولون المفروض صار عمره 18 على واي بعد احسن يعني انا بعدني حلو يعني ايه ما شاء الله جزاكم الله خير كومنتات شكرا على الكلام الحلو شكرا يعني بعدني صغير يعني حلو ايه للحين ما شاء الله يعني انت شباب شباب ما اشوف جنسيتي مو قلت لي انت تعبالي عمري 33 اول ما شفتك ايه كنت احسبك 73 73 لا لا مواليدك 73 مو عمرك يعني انت هالقد يعني هاي انت مو قلت لك انا صغير يعني بس يعني انت كنت ماخذني يعني بالعين الكبير احس حس انا عمري 35 والله العظيم عمري ما تشكيت من العمر ولا عمر صار يعني هاجس لي مساعد شكرا يا حبيب اخوك تدري هي اكو شغله فينك شنو هي الانسان انت لازم البيبسي مو زين لك دير بالك شكو البيبسي هسه اقول لك انت بهذا العمر يعني لا تشرب لا تحاول تشرب بيبسي لان البيبسي مو زين عندنا جيراننا جيراننا جاسم ايه جاسم بيبر دكتور طب ال 35 من عند الدكتور يشرب بيبسي حلو تعال يا جاسم ما ترك البيبسي تعال جيب ويوميا اشرب بيبسي خطيه جاسم يصير لك عمره صار عمره 63 طلع على السريع كان يدعى مالوري ويموت يا اخي باي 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 هذا قاعد يطقطق علينا بيوم ميلاده باي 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 حس حس باي بيك يعني هي ترى نصيحه يعني مات من البيبسي ولا مات من الحادث هو من الحادث بس الدكتور هم ما كان مانع من البيبسي يعني هو البيبسي هم ما يعني يجوز سبب هو بالحادث في كل شيء يصير الطب كل شيء بي عزيز والله العاقل يصير مجنون معاك والله العظيم يا حساس والله العظيم ترى شباب حمد انت تاخذ شهاده جامعيه بربط المواضيع والله ما شاء الله عليك اقول لك يعني صدق ناصر اصدقك بس عشان يوم ميلادك بصدق ترى الجايب مال الجامعه لان انا انحرمت ما سويت حفله مال التخرج الله الله اقول لك الله. شعر بس لحظه جوله ولا جولتين جوله لا كل جوله حكم يعني هذه الجوله من احكام اي شباب ترابل لا يروح للترابل يا ابو يا ابو والله راح بالسوالف والله اي والله للترابل راح اسافر ربعي يا ربعي ربعنا أيوة. ربعنا نورهان حيج اح خليني اقول لك شعر ناصير قول على طار الجامعه هذا شافها قاعده وحدها بالجامعه قال لها بالجامعة الحلوات كل وحدة عد شاف بس انت وحدك ليش خل نبتدي اصحاب ايه قالت له ما محتاج واحد ونطرة انا امتلك محبوب يسوال عشرة الله قال لها ايه مو قلت معقول وحدها برا عدهن بنات اليوم كل وحدة عشرة قالت له لا قالت له لا تظن هيك والظلمه باختك مو كلهن انت تقول روح الزم اختك ايه قال لها والله وزين كان الزمتهن عند اهلي انا وحيد ما عندي منهن قالت له دسكت عيب احكي كبيره الما عند اخت بالبيت هم عنده غيره
الله يعني الله انهزت الشرف هاليوم بعتي علي ليش؟ مو واحد تطلعين مرتبطه ويجيش. الله قالت لا لا مو ويجيش اكثر وليش؟ جند الحشد هاليوم يسوى 1000 جيش. قال هسه الحشد عوفي هسه احنا طلاب تشوفي هذا الوجه يسوى له كم شاب؟ قالت له والله تحلم كان قلت لك حبيبي ويلا امشي منا اروح راح يوصل خطيبي. يا سلام بس راح توصل الجحفله شباب شويه بس هيك نوره نور.